وانصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالصليبيين، اللهم عليك بالهنود، اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم أهلك الكافرين بالكافرين، اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت،
نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا صبور يا شكور يا غفور يا ودود يا ودود يا باسط يا رافع يا معز يا معز يا معز يا معز. اللهم أعزنا بالقرآن اللهم أعزنا بالقرآن في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا بالقرآن اللهم ارحمنا بتلاوة القرآن اللهم ارحمنا بتلاوة القرآن. اللهم اشف سقيمنا بالقرآن اللهم اشف أمراضنا بالقرآن. اللهم قوي أرواحنا بالقرآن. اللهم ارزقنا رزقا طيبا واسعا بالقرآن. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المظلومين المستضعفين من الرجال والنساء والولدان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم عليك باليهود اللهم عليك باليهود اللهم عليك بالصليبيين اللهم عليك بالهنود اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم أهلك الكافرين بالكافرين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء.
اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، ارحمنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا عند سكرات الموت، اللهم ارحمنا عند سكرات الموت، اللهم ارحمنا عند الموت، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم أدخلنا جنة الفردوس بغير حساب، اللهم أدخلنا جنة الفردوس بغير حساب، اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب. اللهم ارحمنا واغفر لنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، أنت خير الراحمين، أنت خير الغافرين، أنت خير الراحمين، أنت خير الغافرين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا رحمن يا رحيم يا كريم يا رحيم يا كريم يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار. اللهم تقبل منا صيامنا، تقبل منا قيامنا، تقبل منا تلاوتنا، اللهم تقبل منا سجودنا، اللهم تقبل منا سجودنا، اللهم تقبل منا جميع عباداتنا، اللهم تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي. الله أكبر.